خصمنا فلوس وبعدين انتقلنا من الفلوس الى بدون جمهور. احنا عايزين نحمل بطوله على فكره، كل اللي احنا بنعمله ده عشان نحمل بطوله. النهارده اللي حصل يا استاذ حازم، النهارده اللي حصل ده اختراق لكل ما يؤتي من امن من قوه. يعني النهارده انك تقول استاد القاهره بدون جمهور و30 40 واحد داخلين ومعاهم شماريخ.